Hello واضح، أنا بولا يعقوبيان. هيدي الحملة اللي بتساعد مئات آلاف العيال اللبنانية اللي هي بحاجة. Hello واضح، أنا تهاني أحد منظمين حملة دفا. نحن عم نعمل هيدي الحملة كرمال نساعد كل المحتاجين على الأراضي اللبنانية. لأنه لقينا أنه دولتنا ما عم تعمل شيء، قلنا نحن بنتساعد الناس، من الناس الفقيرة للناس الفقيرة، لحتى نقدر نوصل صوتنا إنه بعده لبنان بألف خير. هيدي خطوة إنسانية تنساعد بعضنا البعض بهالأزمة يلي نحن موجودين فيها، وإن شاء الله نخلص بالسلامة. اليوم الحاجة كتير كبيرة للأكل، الحاجة كتير كبيرة للدواء. لبنان كتير اليوم واقع بضيقة، ضيقة الجوع، ضيقة الفقر. للعالم اللي بحاجة، للعالم الفقيرة. احنا عم نقدم مبادرة فردية، وقد ما فينا عم نحاول نساعد، لأنه الوضع الاقتصادي كتير صعب، والعالم في ناس كتير من الناس مش عم تقدر تلاقي ربطة خبز ببيتها. نحن عم نطبخ، نحن عم نطبخ، يلي ما عم يقدر يجي عم نبعث له على بيوته. أكيد كل شخص ساهم شوي، في من الناس بوقتهم، بمصرياتهم، باشياء عندهم، بمهارة عندهم اياها، لحتى نكون عم نقدر عن جد ندعم هالعيال بهيدي المرحلة الصعبة، واكيد نكون عم نعمل فرق بالمجتمع اللي نحن عم نعيش فيه.